السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم مطبخ روعة. تنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم على خير وبخير وانتم في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم محبوبة الجماهير غريبة البهلة. فهاد الغريبة ضروري تجربوها في هاد العيد، سهلة وناجحة من اول تجربة، بدون دلك ولا تمارة وبدون صفيحة الفرن الخاصة بها. فراها تجي مشقة ومفقعة وهشيشة وتدوب في الفرن، واللي داقها عندكم غادي يطلب المقادير وطريقة التحضير. فاذا خليكم معايا حتى نهايه الفيديو باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير مع جميع الاسرار باش تجينا مشقه ومفقعه وهشيشه. وما تنساوش تخليوا لي لايكاتكم وتعليقاتكم الزوينه وبارطاجيو القناه باش توصلوا بكل جديد. في المكونات غادي نحتاجوا كاس ديال اللوز اللي حمرته وهرمشته من قبل، مع كاس ديال الزنجلان او السمسم اللي حتى هو نقيته وحمرته، مع كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، القليل من الملحه، معلقه كبيره من القرفه، 500 غرام من الدقيق، 2 اكياس من خميره الحلويات، مع كيس من الفاني، و125 غرام من الزبده. فعلى بركه الله في واحد الاناء غادي نوضع 125 غرام من الزبده، من الافضل تكون بحراره المطبخ باش تساعدنا في الخدمه، وانا هنا استعملت زبده من اصل نباتي باش تعطينا مذاق زوين لهاد الغريبه. من بعد غادي نضيف لها كيس من السكر الفاني والقليل من الملحه اللي ضروريه في جميع الحلويات ديالنا لتعديل الذوق. ثم غادي نضيف معلقه كبيره من القرفه اللي تعطينا مذاق ولون رائع لهاد الغريبه، وكاس من السكر سنيده ما يعادل 150 غرام. صافي غادي نخدم العناصر مع بعضياتها مزيان بهذا الشكل هذا حتى تتجانس داك الزبده مع السكر سنيده والقرفه والفاني مزيان ويوليو على شكل بوماد. فكيف ما تلاحظوا معايا فاش تكون عندنا الزبده بحراره المطبخ فدغيا تعطينا الطوع وتتساعدنا في الخدمه. من بعد غادي نضيف لهم كاس من الزيت النباتيه. طبعا هنا العبار عندي بالكاس ديال العنبه ما يعادل 200 ملي، والعبارات كلها كيف ما العاده غادي نخليها لكم مكتوبه بالكاس وبالغرام في خانه الوصف اسفل الفيديو. صافي غادي نخدم الزيت مع المكونات مزيان حتى نحصل على قوام اللي تيكون كريمي. من بعد غادي نضيف لهم كاس من الزنجلان ما يعادل 100 غرام اللي نقيته من قبل وحمرته غير واحد شويش في الفران وتنخليه صاين ما تنطحنوش باش تيجي باين في الغريبه. ومن بعد غادي نضيف كاس ديال اللوز ما يعادل 100 غرام اللي حمرته وهرمشته. ممكن تزيدوا في الكميه او تنقصوا او تعوضوه بكاوكاو او تستغناو عليه نهائيا وتستعملوا غير الزنجلان، فتيبقى لكم الاختيار على حسب اللي متوفر عندكم. ولكن فاش تكون عندنا شي حاجه هكا مقرمشه في وسط الغريبه فراها تجي احسن. من بعد غادي نضيف الدقيق، ومن الافضل دائما في الحلويات ديالنا نستعملوا دقيق من نوعيه ممتازه باش ينجحوا معنا الحلويات ديالنا. والدقيق هنايا انا غادي نضيفه على دفعات ماشي مره واحده، تناخذ نصف الكميه ديال الدقيق اللي غربلته من قبل بطبيعه الحال وتنضيف له 2 اكياس من خميره الحلويات من فئه 8 غرام في المجموع 16 غرام. وصافي تنبدا تنجمع في هذا الخليط، ما تنحتاجوش نفركوها نهائيا غير تنجمعوها بيدينا باش ينسجم داك الدقيق والخميره مع المكونات الثانيه. فهاد الغريبه تجي اكثر من رائعه، تجي جمع ما بين القرمشه والهشاشه في نفس الوقت، وكل ما كانت ناشفه وما عمرش بالزيت فكل ما تجي الغريبه خفيفه ولذيذه وما تجيش ثقيله من الداخل وهزه ليدام وتدقهم دغيا. صافي تنستمر بنفس الطريقه وانا تنجمع في الخليط، وكل مره تنضيف الدقيق بالتدريج حتى تنسالي الكميه كلها اللي عندي ديال الدقيق. فبالنسبه لي انا هنايا دخلت داك 500 غرام كلها ديال الدقيق في هاد الغريبه. وصافي غير تتبدا تتكور معكم العجينه على هذا الشكل هذا وما تيديروش واحد التشققات في الجناب بزاف. فهذا هو القوام الصحيح اللي خاصكم تحصلوا عليه. والسير هنا باش تجينا الغريبه مرمله ومشقه وبلا دليك ولا تماره هي الحكاكه. تناخذ الحكاكه الجهه الغليظه وتنبدا تنحك في هذا الخليط، تندوزها كامله بهذا الشكل هذا. فهاد المرحله ضروري منها باش تنجح معكم الغريبه وتجي مشقه ومرمله بلا دليك ولا تماره، وما تحتاجوش تخليوها تبات مباشره تندوزو نخدموا بها. فكيف ما تلاحظوا معايا الطريقه سهله وبسيطه ما فيهاش كثره تعقيدات ولا تماره ودغيا تتوجد معكم. فغير جربوا هاد الطريقه واحترموا المقادير وطريقه التحضير، فراها غادي تنجح معكم من اول تجربه.
صافي، فغادي نستمر بنفس الطريقه، تناخذ جزء بجزء وتندوزو في الحكاكه بهذا الشكل هذا حتى تنسالي الكميه كلها اللي عندي، وغادي نرجع معاكم. صافي، فمن بعد ما كملت الكميه كلها اللي عندي غادي نبدا تنشكل في الغريبه ديالي الكويرات صغيره متساويه الحجم في حدود 24 غرام. انا تنفضل الغريبات يكونوا صغار، وانتم شكلوها على حسب الرغبه ديالكم، ممكن ديروا فيهم ما بين 24 حتى ل 30 غرام، فتبقى على حسب الاختيار. صافي، فتنحاول نجمعها بهاد الطريقه، تندوزها من هاد اليد لهاد اليد وتنجيبوها الوسط ديال يدينا كيف ما تلاحظوا معايا، وتنحاول نقادها ونبسطها واحد شويش وتنوضعها في صفيحه الفرن اللي دهنتها بالقليل من الزيت. فكيف ما تلاحظوا معايا الطريقه سهله وبسيطه، والغريبه تجي اكثر من رائعه وهشيشه وتدوب في الفم وبلا تماره ولا دليك. وصافي، بنفس الطريقه غادي نشكل غريبه واحده اخرى ونحاولوا نديروهم قادين باش يجي الشكل ديالهم قاد ومتول. وفي هذا الاثناء تنكون شاعله الفران على اعلى درجه باش تيسخن مزيان، باش ملي ندخلوا الغريبه تشقق وتنجح معايا. فمن بعد ما كملت الكميه كلها اللي عندي غادي ندخلها للفران اللي تيكون سخون من قبل. غير تندخلها تنقص عليها العافيه مهيله، في الاول تنشعل عليها العافيه غير من الفوق حتى تتشقق وتاخذ لون مذهب، عاد تنشعل عليها العافيه من التحت باش تكمل طيابها، وغير تنخرجوها من الفران تنخليوها حتى تتبرد تماما، عاد تنحركوها من صفيحه الفرن باش ما تتهرش حيت تكون مازال هشيشه بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه ديالي. شوفوا معايا كيفاش تتجي مشقه ومفقعه ومحمره واخده داك اللون مذهب وهشيشه وتدوب في الفم وراقيه شكلا ومذاقا وناجحه 100%، وبمكونات اللي هي بسيطه وفي المتناول. فعلا تستحق التجربه ديالكم. فبالنسبه لطريقه الاحتفاظ بها، تنوضعها في علبه وتنفرق ما بين طبقه وطبقه بورق ديال الطبخ، وتنوضع معها طريف ديال السكر باش تبقى محافظه على الهشاشه ديالها لمده طويله. وهكذا غادي نكون وصلت معكم لنهايه الفيديو. تنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، وتجربوها وتشاركوا الوصفه مع العائله والاصدقاء، وخليو لي لايكاتكم وتعليقاتكم الزوينه، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو في جميع مواقع التواصل الاجتماعي ديالكم باش تزيد تكبر العائله ديالنا. فشكرا على حسن المتابعه، والى اللقاء مع وصفه وفيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.